درت مسابقة في الدار والدار كلهم ضدي، نحتاجكم تشجعوني بقوة السطور الجاي. ما راكي تدربي باش تربحي. مشاهدينا الكرام في حصة جديدة من حصصكم المفضلة The Bad Voice. Bad Voice راح نديروا لكم مسابقة اسوأ صوت في العائلة، وراح يكونوا مشاركين اثنين فقط. المشاركة الاولى نهله تي في الشطوره، تبقوا عليا. والمشاركة الثانية عمي حبيت تكون تحت اسم الفني شاكي باديلي. المشجعين تاع شاكي باديلي في مني. Alors انا انت اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين الكرام في حصتكم The Bad Voice في اول مرحلة، مرحلة الصوت وبس. هذول الفنانين تبعنا، هذول الفنانين يعني احنا عندنا الناس الموسيقى يعني بتمشي بدمهم هيك، ما بيتوقفون ابدا رغم بشاعه صوتهم. الله يعطيكم الغمة ان شاء الله. رام اعمل تقديم، يلا بلعوا فمكم. تفو. المتشاركه شاكي بادليف. معنا متسابقه مجهولة شاكي بادليف. خيرت هذا ال cadre parce que يمثلني انا، ما رانيش نبان parce que جيت بالدرق على دارنا، يحكموني بتبتوني بطريحه. جيت باش نشارك في هذه المسابقة، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله عندي امل كبير اني راح نفوز فيها، باه ان شاء الله نكون من السيء للسيء، من السيء للسيء، باه نكمل حياتي في المنزل ان شاء الله. فوتو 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 please. البارود صحاب البارود، صحاب البارود والكرابينه، وهي الجلالي وهي الجلالي وهي الجلالي يداوي حالي. قولها. معنا المتشاركة الجزائرية اللي حضرت بقوة بلباس جزائري بطلة جزائرية. الله على صوتها جدا حساسة. شكلها يعني كده يعني je suis algérienne 1 2 3 viva l'Algérie. والغنية تاع اليوم بومبا راح نخليها مفاجأة للجمهور ومن بعد يكتشف معنا الفوز الفوز الفوز. ما تنساوش تفوتوا عليا. شكرا. ما عنديش غير انت يا mais les techniciens ماشي مربيين. يخا بالكورونا طاشوني. حلمي ان شاء الله في هذه المسابقة ما نروحش بعيد، في بلاصتي fixe والحمد لله، ونتمنى ندي سيء سيء سيء. انت معانا. انوار بنتك خطفت البصاره، انا بغيت حلالي في الدار.